السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة يا جماعة الرجاء بس دعمونا بالاشتراك تشجيعا لنا لنستمر رفع مزيد من الفيديوهات على صفحتنا المفضلة. يلا هنبتدي دلوقتي. نأكل دلوقتي البقرة. كده عشان نحلبها. كده ملينا أول واحدة، هنملى التانية. كده ملينا اتنين. كده ملينا تلاتة. نملاهم، نملى الأزايز. كده مليناهم، نحطهم بقى. كده حلقتنا خلصت. الرجاء دعمونا بالاشتراك يا جماعة لنستمر في رفع مزيد من الفيديوهات على صفحتنا المفضلة، وشكرا.